الدراري كاين واحد الباردي غنحيد لك دابا غضرب فيه باردي. عمي ناقص 274. بطل الفئة. ظهري مسجون وانا كومباطي. وصاتوما. صباح الخير les enfants، وحتى les enfants، فيديو جديد. كي دايرين الدراري؟ بخير؟ المهم اليوم الدراري غنخرجكم من السطح، واخيرا غنديكم بحال بلاصة اخرى. اليوم الدراري منعوا واحد البطولة في دار الشباب ديال ال men's physique ولا الدري صاحبي، وغنمشيو كاملين الدراري نتفرجوا فين نسيبورتيوه. والدراري حتى غنوصل عاد ونعاود لكم l'histoire كاملة ديال هاد القصة الدراري. المهم دابا شحال الساعه؟ دابا 8:30 الدراري، البطولة ملعوبه مع 10. الدري صاحبي تا هو راه يلاه فاق، ما فقناش بكري. دابا ما عرفتش واش كيفطر ولا ما عرفتش اش كيدير، وقال لي جيب لي الدراري شي ديال الصباغ باش يتسبغ، وانا بغيت ندير ليه هذا صاحبي. قلت لي راه شيتا وانا كداوي على هادي، ما عرفتش واش نديها ليه ولا لا. والله بالي غنديها ليه ودبر راسو معاه. المهم الدراري غنمشي هاد الدري صاحبي وتما نعاود لكم histoire كامله. خليكم مع الفيديو، peace. الدراري دابا راني محرك عنده، درنا وياه نتلاقاو هنايا، نلقاه باقي في الدار، فهمتي؟ كي ديما ديما هذا هو حالنا، فهمتي؟ تيقول لي، تنقول لي فين؟ خرج من الدار. تيقول لي انا خارج. خرج ديك النهار جرت ليه، قلت انا غنجي معطل زعما باش نلقاه تيتسنى ونرد ليه الصرف، لقيت باقي ما جاش اصاحبي. دابا راه هو اللي لاعب، هذا هو المشكل، راه هو اللي لاعب ماشي انا، هو اللي لاعب. دابا راه غير معلقاه ما كاينش، وغنولي غادي عاد للدار تاني باش يخرج وعاد باش نمشي. ملي غنمشيو غنشوفو واش كاين ديك الساعة. ما عرفناش الدراري، ما كاينش الدراري، كاينش. جيت ليك بصح والله ما كاين برا، داكشي اللي قلت لكم ولا كاينش. خاصنا دابا نتحركو للدار. والله ما كاين مولف، ديما كنتلاقى انا وياه هنا، هنا ما كاينش. دابا المشكل دابا نمشي شاد للدار نقدر نتفاوش انا وياه فاش انا نجي ويمشي. المشكل راه ناري ناري، ماش غيتدهان، اش غيروشارجي، ما خلاها الله وصافي. غنتسنى هنا الدراري تيجي ونكملوا الفيديو. بطولة بادية مسطية، سيروا على الله وصافي، مازال غتشوفوا الاخر، صبر. الدراري غنتحرك طول الدار، اش 100% طاري شي لعبة، يا اما ما لقاش السوارت، يا اما تسخر، يا اما رجع الناس. خاص نمشي عندو للدار دابا، واش غنفيقو ولا واش غندير معاهم؟ والله حتى دموع هذا قطع الاوراق. دابا خاص نمشي عندو دابا تنحري، غنمشي عندو للدار دابا نشوفو ديك الساعة اش كاين. دابا نخاف حاجة وحدة، نتشاوش انا وياه، هو يدور من لهيه وانا نمشي من هنا. دابا غنمشي عندو للدار دابا وتما نقول لكم اش كاين. نعيطوك شوية فهمت، شوفوا الناس ناعسين. معاذ وفط صاحبي وفط، ايوا كيشوف مارشميلو، فهمتي؟ انا كنهز التليفون كلشي كيبقى يشوف بحال قرد هز قرد وغادي. اش قلت لكم؟ راه في الدار. معاذ وهبط اصاحبي، باقي في الدار لاعبين مع 10 ودابا 9. هز كاميرا ولا واحد كيشوف فيا، ما فهمتش علاش اش كيشوف، ما عرفتش اش كنصنع، الله اعلم. ما كندير حتى شي حاجة، هزا كاميرا وبدا هو، ماشي كندير شي كنصنع في شي طيارة ولا في شي موطور صغير ولا ما عرفتش كيف كيديرها. اش خد الناس هذا اخر ما عرفتش. الدراري هو هابط ونشوف واش كاين ديك الساعة. باش ما عرفتش شكون ملعوبه مع 3 ديال العشية وهو غلط، ما عرفتش اش. ما يمكنش حنا مع 10 و9 يلاه غنخرجوا من ديورنا، ما يمكنش بحال والو. كنا ملعبين شي 6 ديال العشية ولا شي 7 بحال والو. حنا يلاه مزيان نمشيو دابا ماش ما 9 ملعوبه مع 6، يلاه نمشيو تما نريح. طلع شي دار من الباب. شحال شحال شنو هو داك حليب؟ شنو هو؟ شحال درتي فيه الملح؟ سير وجي سير، عاود جيب نص، لا تكون هاني سير. حط حليب. درت الصفر ديال البيض ما ديتش معاه صراحة، وبارد ناري ناري. نحطو المشاش، غنعطيه مشاش ما ناكلوش انا. اول حاجة غيضرني في كرشي الا كليتها الصفر، مولف كناكلو هو الابيض. صافي الدراري. طاجين المشا، حنا خاصنا ناكلو سخون وفيه الملح. دابا لا مسوس وهذا الصباح هضرني في كرشي. هي معاد حط الحليب، ندوقو لي شوية الحليب. اصلا ما طالعش من الصباح، حنا نتسناو ندوقو شوية الحليب. راه ما حالوش، ما حالوش. كون كان حالو، كون كان حالو خابطه. كان عندو الزهر، من زهرو ما حالش الحليب. واخونا شتو قشيدات غيتسناونا هاد الساعة صارت 9، غيتسناونا. هما قالك لو ما جيتيش حتى ما نبداوش. كنت غنبقى نتسنى فيها هاد اللعيبة الدراري. حنا كنتسركلو باش الدراري دابا l'affaire ما فيها قبيلة ما دور قلتش. بيه غادي ماشي. دابا هاد البطولة اصلا ما خبارناش يمشيو نلعبوا، كيدوروا خبارناش. تما شحال بقات؟ براد ديال شاي. نهار انا نعطيكم الدليل كاع. عليه براد ديال شاي وفاكهة وبيس، فهمتي؟ دابا يومين قبل فين كنا في الجامع. عندي فيديو دابا نحطو لكم ونحط لكم شي باش نصور. 5:30 ديال الصباح كندورو في اتاي والفاكهه، كندورو فين غاديين بهم الجامع، فهمتي؟ كندورو في الزنقة بداك اتاي، كندورو في الزنقة باتاي والفاكهه. مشينا حطينا البراد في الجامع، صلينا وخرجنا ثاني كندورو بالبراد، فهمتي؟ والمشكل اتاي راه حلو ماشي مسوس، يعني ما على بالنا لا préparation لا والو. حتى البارح هو يقول لي راه كاين واحد البطولة واش تمشي معايا، قلت له انا لا، انا ما واجدش، هو مازال قريب، فهمتي؟ ناشف غير شوية. دابا شو والله الا غنمشيو على الله، نمشي على الله. اش كنت غنجيب واحد الشيته الهربه طويلة. جيبها ندهنو بها. ترى فيها الصباغه صاحبي، وقال لي l'essence شوية غنبغي نصبغ به البار صاحبي، ما نضيعوش l'essence على الشيته. لا ورجعت لك الله يبارك فيك فاضي. المهم الدراري دابا راه غنمشيو على الله، فهمتي؟ نجربوا حظنا، حنا اصلا ما خاسرين حتى لعب، حنا ما مبريبارين ما والو، راه بقات نهار هذا هو. بغينا نبينوا لكم بان راح مقودين. راه مقاودين صافي. النهار دابا مشكلة صاحبي، ترى لا prép لا والو، لا prép عمرني شتاني. préparation ديال النهار. طيب واش بغيتي نهار؟ قول لي داك النهار درتي فيه الموعد. ديك النهار درت. ترى نشربها باش ما يتكفيش. دابا normalement بنادم كيبريباري، فهمتي؟ ديك السيمانة ديال البيك week، فهمتي؟ انا ديك السيمانة اختصر شي نهار مشيت بقيت كندير في cardio 4 السوايع، ماتش 5 وانا كنجري صافي. مشيت الحمام بقيت فيه 2 السوايع سخون باش الماء يهبط، ساليت مشيت ضربت واحد العصير ديال الخيار ومعدنوس والماء صافي. OK كنتي ناشف شوية قبلها. اه شوية شوية. دابا الدراري دابا تلاقيت انا ويا البارح وجريت، عرفتي ديك الجري انا بقات دارني رجلي منها صافي. والله البارح راك بديت كنعرج بها بالليل، ما دابا انا كنت انا كنجري، فهمتي؟ وتلاقيت انا وياه في الغابة، ولكن انا كنت ساليت الجري، عاد جريت معاه عاوتاني وجرينا vitesse، يعني كنت برت وانا ناكل في رجلي، ولكن هاني. الدراري كنت ناعس والله، دابا داني الناس حيت طلع l'alarme مع 6 وانا ما ناعس 4، وهذا اللي لاعب ناعس مع 5، يعني الساعة تخيل. عرفتي غنمشيو الدراري، عرفتي غنمشيو classe هي هذيك، ما كلاساش غنشوفكوا معاهم وغنجيو. علاش؟ الدري خاصو الحقوق ديالو، خاصو الحقوق ديالو، ما نعش وما بريباريش، خاصو يجيو الاول. السلام عليكم صافي. بقى شي واحد ما بريباراش باغي يجيب الباك. بحال دابا شي واحد، والله الا بحال هكا، دابا شي واحد ما قراش كاع وباغي يجيب الباك العام كامل وعطية اللعب. غنديرو. وحنا غنقلب VIP الساعة، كون في شكل الساعة. المهم الدراري دابا راه غنمشيو لهيه وغنشوفوا ديك الساعة عاوتاني شكل. الطانتي هو صايب شو الراس. انتوما كلشي مصوب نوريو، كلشي مبريكولي، فهمتي؟ عام بحال ال prépa ديال ال prépa والطان مصوب راسو والصباغه ما كايناش. ما عرفتش الدراري، الله يخرج هادشي على خير. الدراري زين عملية التحميل. من العضلات. التحميل العضلات. الدراري هو مهضره كيروشارجي. شحال الساعة دابا؟ برا شي 29 دقيقة، البطولة ملعوبه مع 10. غنمشي شحال دابا؟ الدراري 29، هاي هنا مكتوبة 9:17، دابا نقول بحال 29. خاص normalement نكونوا تما مقيدين، هذا كيتسبق باش يبومبي شوية ويطلع. حنا فينا باقيين قدامنا دابا جوج رومبوانات على دار الشباب، باقي كنسولو هذاك، كيسول على دار الشباب فين كاينه، كيسول واحد خونا مشي ولد خريف، كيسول واحد مشي ولد خريف قال من هي دار الشباب. خونا ما بقاش يقول لنا ال rond-point الاول لا الثانية لا الثالثة لا غادي لكازا. المهم الدراري هو راه كيكاربي ما عرفش ما هادشي بحال والو، غنمشيو غنلقاو مسالاو، حنا لقينا مسالاو راه غيتعرى قدام دار الشباب، غيوريكم ال niveau وانتم حكموا، انتم حكموا واش ظلموه ولا لا. الا كان هو الاول غنمشيو rattrapage تنعاودو معاهم مرة اخرى. شحال باقي ديال الطريق اصاحبي؟ شحال باقي ديال باقي بزاف اصاحبي. تشوف اش هاد البطولة اصاحبي، بطولات مدريد. والله شي بطولة مسودية فهمتيني، كل واحد شحال البطولة، شوف بطولة مزيانة اصاحبي، هذيك هي اللي خاصنا نلعبوا فيها بطولة. الدراري صاحبي حيدو تنرجعوا لكم. خسر لي دري 10 درهم. راه شربت بريق في الدار انا، بريق عمرتو شربت، تلقى خاسر لي بريق تبرد. راه كندير بها ال live، ال live كندوي مع الناس، راه كندير ال live في انستغرام، عندي كلشي لاعب لاعب البيت. سير اللي تبعك في البلانات اسير، هذه دار شي دار سبيطار اصاحبي، دار سبيطار. هذه كنا دخلنا لها واحد خونا مسكين بينا في préparation دير، خونا مسكين قدامنا فيه الناس مهلوك، شنو ما عرفتش كيدير هنايا. الدراري l'affiche فيها البطولة غتلعب مع 10، دابا راه 11، باقي بنادم ما دخلش، ما كاين التسجيل، الدراري ما تقيدوا ما شي حاجة فهمتي، يعني عشان اللي شاد هادشي بجدية ولا شي يتصدع ولا كاين ولا لا شي دري زين صعبات خسر لي نهار. بان في الكاميرا. انا كنبان. شو الدراري اللي شاد زعما اللي شاد ال régime و préparé راه يحسن عوانة والله، غيضيعوا لي كلشي حيت داكشي كيكون مضبوط فهمتيني، ورقة وستيلو ما عادش غيروشارجي ما عادش غيطلع. راه مقصر هاني. تخيل دابا الصاد واحد كيبريباري مع شحال من نهار وبادي ال recharge الصباح معول على انه مع 10 غيكون طالع، دابا راه 11 باقي بنادم ما دخلش، recharge في الدار و recharge في الدار الصاد. جاي باش يطلع. صعيب الحال الدراري والله. علاش اللي بغى يشارك ما يشاركش انا صاحبي. وانا معاك اسامة بوخ شوف الفيديو انا الغربة ال niveau ديالنا حنايا ماشي ديالنا حنايا الغربة، خاصنا نمشيو للغربه. ظاهري مسجون وانا كومباطي. وظلمونا واخا باقي ما طلعناش ظلمونا باين. شي مخبار كتدخل يبقى مقبره الاحلام جا اسامة بوخ شحال هادي لعب فيها هنا، كانت هي اول بطوله واخر بطوله، البطل معاذ تا هو ولد خريب لعب فيها، هذه هي اول بطوله واخر بطوله، تا هو غيحقد وغيدير شي compte في وغيدير شي compte في انستغرام. بغيت لي الخير تيقول لا غي خويا اسامة بوخ الله معاك الله معاك، ها اسامة بوخ انا مكون ونطيح ونوض ما disque حفظتو معاه. خويا اسامة بوخ عندك واحد النصيحة على شي الفيديو، عطريني على كرك من البكا من البكا والشكا. نقطعوا له حريق. لا والله خويا اسامة راك عزيز علينا والله. والله شوف motivation ديالي الاولى بلا كذب ما كذبت هو انت فهمتي، كنتي ناضي بالروج كيولي تجي كيموتيفيك شي ناس. الاولى خويا كنتي مزيان فهمتي، واحد السحر ولا تما رونالدو ما يا يسوى. خويا اسامة بوخ راه ما يمكنش شي مستر اولمبي ديالي فهمتي. ايش هادي يا شريف ما عاد كاين اسامة بوخ انت باش احسن منك هو اصلا ترك واعر عليه. ناشيري ماشي اشنو باي طبيعي تركنا واخا يشوف هاد الريل وخدمت معاه واحد المرة، ولكن صاحبي اولى لي انا ناشيري كنقولوا حنا الحق. ناشيري شي حاجة يجيو دابا 80 كيلو يبوزيو بجوج، دابا يبوزيو بجوج شي حاجة اللي قال شي حاجة هو وياه عطاو ورقة والسيدة. انا كامل قد دراعوني نشوف جمالية. الجمالية هي تصور شنو الجمالية، جيب شي حاجة اخرى النشافات. النشافات. النشافات النشافات تعاود تحسينها ما يقدرش هو يدير ما بينش ما بينش. يلا زيد يلا زيد يقدر هو يديرها. والله ما دايرة والله لا دايرة برا، انا اللي تنقول لكم مشكل. والله ما ديرها، انا كنتحداك. تحداك. تجي الخريبكه وديرها. لا لا، حسنونك. المهم اخويا اسامه، خوك كنضحكوا معاك، ولكن شوف، حاول تشارك، فهمتي؟ جرب حظك. وهي خويا، شوف دابا انت فورمتك الفوق ماشي ديال ال men's physique، ديال كلاسيك، فهمتي؟ ناضي، اللهم بارك. ورجلين ديال ال men's physique. وانا صراحة. رجلين ديال ال men's physique. دابا اخبارك؟ ولكن دابا راه شي وحدين men's physique ورجلين كبار. دابا انت راه رجليك كبار صراحه، ماشي ما كبار، ولكن خاصهم كشر، فهمتي؟ ايش هادي التاريخ؟ كاين، انا معاك، كاين تيجي يصلحنا بجوج. وراه فراجين نقرنا بدوك الديات برا وجوله زارك مسجون عليه، واش نقول انا قريب. زهر مسجون كيف ضرب الدجاج. لما لا كرك اخويا اسامه. اش خاص الهضره؟ وكوز كوز، راك ناضي. اخبارك؟ دابا غيشوف هاد الرجل غيدير لنا شي story، يقول لك شي وحدين حق اعداء ناجح. أعداء حق ناجح. حنا راه كنديرو like، نديرو like ديما. والله شراك عزيز عليا اسامه. هاد الفيديو غيشوف واحد من page عزيز علي اسامه بوه، غيدير البيض الكحل وحطنا حنايا، فهمتي؟ شي وحدين غيبداو يكتبوا في كومونتيرات كيحملوا الشباب. انا بوم بوم السد عمرني شفتو تيبكي انا من نهار بدا. صافي خسر ما خسر. الانسان ما يكونش سلبي، هو سلبي بزاف. ولا شي ستوريات كي كيبكي وحاط فورمه ديال 2020، ما نعرفش كانت عندها 19 عام. هو ديك الشيء راه فيه، فهمت؟ بغينا نشوفوك دابا عندك شي carte pro ولا شي حاجه. خونا حتى حنا ما باغيين نشوف، حنا باغيين البطل ديالنا، باغينك انت اللي غتجيب لنا carte pro ان شاء الله. الا كانت هذاك ال carte pro ولا خدم شي بلاصه. اخبار شنو قال لها في la carte nationale نمشي نخدمو. pro. هذه carte nationale. كارت. خوريبكا carte pro، يعني ما غادير حتى حاجه من هادشي، غتبقى مريح. ان شاء الله الدراري، حنا فهمتي جينا مقصرين، دابا ندوق الصداع. الدراري جينا مقصرين يومين ديال، فهمتي؟ دابا بنينا ما نشوف ال niveau صاحبنا كنضحك، فهمتي؟ ولكن عندي الفيديو واش هذا، غنحط لكم الفيديو دابا. الدراري غنمشيو دابا نشوفوا داكشي. شتي هذاك معايا حل ال passeport، خاصو passeport دابا غيمشي يريقل اللعيبه باش ما نشوفوش مشكل. وريني اللعيبه، اللعيبه صاتوما سنيكرز هذوك كسر زعما داير راسكم تحت. ان شاء الله الدراري. ال première ديالنا حنا صاحبي. لا ما بغوش، لا ما بغوش، غادي واحد العصا نطلع لهم البوديوم رضاو. لا شويه، لا الله يعزك، انا شويه اش غادي دير؟ عطيني كارت غنمشي نجمدو في الدار نخدمو الشغل. انا شويه دير ما بغيتش ندوق ناس، غير شويه. عجبتك في المعارف. الله يتشوف. ما نوكلش. كاين ما شاء الله، انا جبتي غير حاط الضوء. انت غتذوقني حيت عجبتك. ضحك اشوي. اول اطيب غيدوق من الروشاج هو التاسع، ادخل التاريخ اصلا. غيبقى عبد الهلال يقول لي اول، غيبقى عبد الهلال يقول لي اول الاطيب. شويه. والله ما شحال، والله تنعطي شويه، حلفت بالله تنعطي شويه. صعب غنخسر. والله تنعطي شويه. ضد فيك غنخرج غنشري اربعه. زعما كي recharge و préparé بيه. préparé نهار نضحكوا معاه. هذوك كلشي باش بقى هذوك كلشي كنبان لي داخل بالكاس ما كيفهم والو، شحال نقول شي صفر الكاس مول القهوه. شحال نقول شي تشاسه داخل باش ساكن. الدراري الصاد، الدراري راه عايش لهم بريب بنادم حيت السكر مشى دخل عليه الباتاي، واحد كياكل سنيكرز حداك، وغندخلو غنجيبو ال premier، ما كاينش مشكل. الحس كاع، الحس كاع. انا نحس كاط وانت نحس كاط باش نربح. صافي فهاد. واحد الحكيم تجيب واحد الحكيم اقدر واحد ما كيشير ولا يشيق. كبر منهم كاملين، شي كاع دول غيشاركوا الحكم كبر منهم كاملين. عرفتي علاش؟ باش ما تجيش تقول لي راك ظلمتيني، ولا تقدر تقول لي شي حاجه يعطيك طرشات يقول لك حتى راسك مأثر زعما شاتك الريجيم، انت كنت تاكل فرحان تدك. وفرحان، فهمتي؟ انت دير راسك، دير راسك شادك، شادك ماشي جابني. دير راسك، ديرها ديرها زعما كنت متاثر. والله الدراري شاد السبع، والله تا غيديها لي من بعد. دوب شويه. الله يجيب لنا السبعة بنات. يمكن دوب شوية لا والو. هادي السبع، هادي السبع واعر. انايا كنهضروا شوية بزاف. هادي السبع مقود، غيدخل غيجيب top 1 وغيهبط، غنديو لهم الميداليه من الاخر. واللي ما عجبو حال هذا براس مال الحال ولا يجي عندي. من الاخر حنا ما كنبريباريو ما والو وتنديو لهم كلشي. لا. أول عندنا الناس. هادي كاميرا انا وتي. عمرو حوايج. ولا عمر حوايج. لا، بعدنا الناس دوقتيني. هيا la scène الدراري اللي غيلعبوا فيها، او ان شاء الله موعد الوسط وال top 1. la scène الدراري غيلعبوا فيها، الدراري غيطلعوا دابا ونشوفوا ديك الساعة اش كاين. غنشوفوا نحط tripod، خاصنا عبر ليها نحطه هنا ونحط الوسط باش شفت التصوير تجي مزيانه. غير هو خاصو يشعلوا لهم الضوء بيضين، ما بغاش يلعبون بالضوء ملونين، فهمتي؟ كان الضوء بيض غيبان بنادم مزيان. الدراري معاد غادي يسخن باش هكا يكون واجد، فهمتوا الدراري؟ غنوري ال passeport الدراري، ها هو ال passeport. شوف شي كاملين هما مقادين. ما هضر فاش دخلت انا الدراري كلي البلاصة فين غنصور واش قيد وقال توشيات. دابا راه غنتسناو شوية باش بعد باش نديرو لكم ثاني وغادي تسخن، غادي تطعم الصغير اللي ما داروا لنا فرق. بودي ولا ما فيزيك؟ خليك ما تجيب المصاب. خليش كلشي شوية. سير غنصنع لك شي barre fixe. دير كاين واحد ال barre dips هنايا، غنحيد لك دابا من بعد غضرب فيه barre dips، غضرب به الصدر، دبروا عليه. غنشد لي barre fixe. قلت لي لا غنهرسها. نمشي هرس. الميدان 78. يلا بدا تسخن، بدا بدا الدم، بدا بدا تسخن. ها دابا دابا نبداو. لا راه الدراري الكاس راه داكشي واسع، ما ديريش اصاحبي الدراري. خونا الدكة ديالها اش كي راه الضوء بالطراوس. واه ديرها ديرها في الصالة. سرعك سرعك مو هذا. صافي كلشي بدا يبقى. مازال ها الدراري خدامين في ال dips، رقنا لي dips مزيان، كلشي غيسخن فيها اليوم. لاز هاد الشبار مالك بوزي، مالك حشمان كي بوزي خازنا الشي. لا سير. حقاش كنصور. سير اسا، اللهم بارك. ها هو شد الدراري، تبارك الله الشكر، تبارك الله، اللهم بارك، الله يعطيك الصحة. زيد خبر سلم بوزي دابا الكاس. اللهم بارك اشيف. كاع الدراري تبارك الله niveau واش هربانين والله. ايوا سير التليفون ديال جيب. شد التليفون. الدراري تبارك الله راه classe ال quatrième في ال PCA. واش نخرج انا؟ اللهم بارك. الدراري كاين تا هو راه بطل تبارك الله، راه كي classe مزيان، تا هو راه غيطلع دابا. وان شاء الله كاملين غيبانوا في الفيديو ان شاء الله. لا الدراري شافوا تبارك الله ناضي والله. اقول لهم تاسع ولاد عيد اسحاق الدراري رجال اللهم بارك. هو الدراري شيخكم معنا، مرحبا بك عندنا في قريبه. اللهم بارك، تبارك الله عليك اخويا، سير اللهم يسر. هذه طويلة. هذا كل معنا. اللهم بارك. بارك الله فيك. بطولة المغرب لإقصائية عفوا إقصائية كأس العرش في مان فيزيك ناقص 274. تفضل وضع الأمام بدون عروض. اللهم بارك. سير اخويا معاذ. وضع الأمام بدون عروض دائما في انتظار لجنة التحكيم. اللهم بارك. وضع الجانب اليمين، وضع الجانب اليمين. جباد جباد اخويا الله يرحم والديك. جباد اللهم بارك. جباد معلم. وضع خلف، وضع خلف. جباد اخويا اللهم بارك. جباد اللهم بارك، اللهم بارك. دري هذه القلب. وضع الجانب اليسار. اللهم بارك. جباد اخويا. وضع جانب يسار. وضع أمام في انتظار لجنة التحكيم. اللهم بارك اخويا. جباد سعيد. اللهم بارك خويا تبارك الله. اللهم بارك. جباد اخويا جباد. قلب ليه النمرة. اللهم بارك اخويا جباد. 17 11. اجي ولدي هنا، اجي بطل هنا، بطل 11. اجي معاذ معاذ معلم. الله يعطيك الصحة اخويا جبد. بطل الابطال اللهم بارك. 11 10. اجي ولدي هنا. البطل رافينا بالشوف راه البطل. وضع امام دائما بدون عروض. برك على زردو لا تقبل منك شكاية. وضع امام، وضع امام بدون عروض. بطل تحت، بطل تحت. اشرف. اللهم بارك اخويا جبد. وضع امام بدون عروض. تبارك الله. اللهم بارك. راه البطل الدراري رافينا. وضع امام بدون عروض دائما في انتظار لجنة التحكيم. اللهم بارك. اللهم بارك الدراري. تبارك الله. 17. البطل هذيك فيهم راه في ولا عزاء للحاقدين. فهناك احدى التقنيات ولا عزاء للحاقدين. راه فينا هو البطل. جباد اخويا جباد. في المقارنة من طرف سيد رئيس لجنة التحكيم لهذه المباراة اقصائيه كاس العرش. وضع خلف، وضع خلف، وضع خلف. جباد اخويا معاذ جباد. جباد الله يعطيك الصحة جباد. جباد الله يعطيك الصحة. افتح ابواب جبال معلم جبال معلم معاذ على معاذ فوق ومعاذ جبال فهناك حكام دائما القرار. ومعاذ اللهم بارك جبال اخويا جبال. رجوع الى الخلف، رجوع الى الخلف، رجوع الى الخلف، رجوع الى الخلف. انتظار دائما لجنة التحكيم. 81 ميسي ديال ال masse physique تبارك الله. رئيس لجنة التحكيم يطلب 81 وسط. ولا جبال اخويا. 17 10. فهناك رئيس لجنة التحكيم يطلب مقارنة بين البطل رقم 17 10 و 81. وضع بدون عروض. معاذ خويا جبال. وضع جانب يمين. جبال يا معاذ. وضع جانب يمين. تبارك الله معاذ تبارك الله. top 1 ان شاء الله. جبال اخويا. وضع خلف، وضع خلف. شنو اللي كاين؟ جبال. وضع خلف. سلام معاذ سلام. ان شاء الله غادي ان شاء الله. وضع جانب يسار. ايوب. تبارك الله. 17 هنا. اللهم بارك اخويا. شاد الماء الشير عرق. وضع امام. اللهم بارك اخويا جبال. وضع جانب يمين. شنو اللي كاين؟ شنو اللي كاين؟ وضع جانب يمين. ها هو الباط. رجوع الى الخلف في انتظار دائما لجنة التحكيم. رجوع الى الخلف، رجوع الى الخلف، عفوا رجوع الخلف. فهد البطل رقم 81. عرض حر للبطل 81. اللهم بارك اخويا جبل. شكرا. رقم 13. سير اخويا معاذ سير. اللهم بارك. معاذ معاذ معاذ. قرب عند الانسان متزوج، قرب عند الانسان كي دايرين كلشي. دخل عنده اصاحبي، دخل عنده اصاحبي اللي داير معاك حنا معاك. سير قرب، سير قرب، شدو مزيان. voilà معاذ. تبارك الله. رجوع الى الخلف، رجوع الى الخلف. انادي على دائما على السيد محمد بابازار رئيس عصبة من الخنيفرة. جيجي معلم، جيجي بطل معلم. فهذا بطل لديه 17 سنة سيكون أفضل إن شاء الله. شكرا. خليك بطل. البطل رقم 13 دائما السيد رئيس العصبة يقوم بالواجب وأكثر. تشجيعات لهذا البطل. أنادي على البطل رقم 11. تشجيعات لهذا البطل الرائع في العروض الحرة الذي أمتعنا في عرضه الحر. شكرا للبطل، بالتوفيق والقادم أفضل إن شاء الله. أنادي على البطل رقم 17. الدراري البطل عادي غيكلاسي ال première. الدراري راه فينا. voilà مواد، voilà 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 voilà. هو الاول صح، هو الاول صح. الياس تفضل، تفضل يا بطل، تفضل. البطل رقم 10، بطل واحد يسلم. بطل الفئة هشام رقم 81. ولا كيف معلم، الله يعطيك الصحة. ولا معلم، معلم بطل ديالي راه فينا. واش بارك الله ال première. وصورة تذكارية مع البطل. معاذ خويا كاين ولا كاين؟ مش كاينش اصاحبي، مش كاين. كاين. شكرا، شكرا للأبطال. فعرض حر ل première صح. والفتنس بالتنسيق مع جمعية العيون. أبطال تفضل تفضل تفضل، شكرا. الفئة الأخيرة في رياضة men's physique، وضع أمام دائما بدون عروض، فهنيئا لنا. اللهم بارك خويا جبال. راه البطل الاخر الدراري تا هو ان شاء الله ال première ديال الشوف. فتشجيعاتكم راه فين هو البطل؟ راه للأبطال. البطل تبارك الله. ديك الدراري جاي من خنيفره تبارك الله، راه شنو هو ديالهم ان شاء الله. ها الدراري، ها هو البطل، شوف ها هو البطل الدراري. 20، رقم 20 اجي ولينا، رقم 20 اجي. اللهم بارك خويا جباد، خويا جباد. جانب يسار. 88. اللهم بارك خويا جباد. 88. كاين 12 بلاصة 80، 12. وحش وحش. مع 80. واخويا والله حتى كاع الدراري ديالي بقاو جباد اخويا، جباد معلم. 88 جباد ديالك 88 واخويا 88. كاين خويا، كاين 88 خويا. اللهم بارك جباد، اللهم بارك خويا 88. بطل، اللهم بارك بطل. جباد اخويا، اللهم بارك. زوين زوين ناضي. لا دير ود خنيفره، اجا عرفنا هنا. تبارك الله تبارك. هذا راه كان classe. شكرا للبطل 15، عرض حر لهذا البطل، بطل رقم 12. voilà الشرقاوي، voilà voilà. شكرا للبطل، انسحاب انسحاب. شكرا للابطال. خاص يعمر لنا واحد الاستمارة اليوم، ضروري خاص يعمر لنا واحد الاستمارة اليوم. الدراري اللي بغاو يمشيو للحسيمه خاص يعمر لنا واحد الاستمارة اليوم، وشكرا. تحت إشراف الجامعة الملكية المغربية لبناء الجسم والفتنس، تنظم جهة حملة الخضراء لبناء الجسم والفتنس إحصائيات كأس العرش في رياضة بناء الجسم والفتنس من أجل حضور إلى مدينة حسيمة. فهنيئا لنا بهذا البطل وهذه الخانة الرياضية. ونادي على السيد محمد بابازار رئيس العصبة من أجل تتويج أبطال في رياضة ال men's physique. فشكرا لجميع الرياضيين، شكرا للجنة التحكيم. الأوائل غيجيب الاول تبارك الله. المرتبة الثالثة تعود للبطل غني عن التعريف الأستاذ الكبير حسن التسولي، دائما رئيس عصبة 65 عام. لبناء الجسم والفتنس. بقى معنا السي حسن. شيرنا غيجيب top 1. المرتبة الثانية تعود للبطل ايوا رقم 80. وليا وليا خويا وليا زباد وليا. اللهم بارك الدري الثاني تا هو، اللهم بارك top 1 الدراري. المرتبة الأولى اللهم بارك تعود للبطل والله يتقطعوا الدري ديالنا كاين قال لي اللهم بارك خويا، اللهم بارك خويا، اللهم بارك. اللهم بارك الدراري، الدراري دهنتهم جابوا ال top 1، ابقى ديما دهنهم. اللهم بارك الدراري. اجي قدام، اجي قدام، اجي قدام، اجي قدام. خلي شي تيشد هو اللقطة ديالو، شد اللقطة ديالو. حيت تيشد اللقطة ديالو. شكرا. سير اخويا سير. جمعناك تصوروا. بطل جبد. ابطال اللهم بارك، جوج جابوا ال top وانا اللهم بارك. ها سلام عليكم. ها الابطال جوج. اللهم بارك ابطال جوج. هاو السبع. ها قلت لكم. الدراري اول حاجة تبارك الله شاور كنشارك. أو تبارك الله شحال ولا مرة 67. اللهم بارك الدراري 67 عام تبارك الله. تبارك الله. وال troisième ما الشبانه، الدراري باقيين صغار وتبارك الله troisième. حنا كنجيو عين نشجعوا الشباب. غتكون جام في ال prime première تبارك الله. اللهم بارك. الفئة ديالي انا كنلعب مع الاساتذة les masters. تبارك الله الدراري. فوق 43 سنة. اللهم بارك. المهم الدراري سالى الفيديو هنايا. اول بطل الاولاني معاذ خويا. شي كلمة للجمهور. اسامة راه كان مع الحكام، كان مع الحكم. انا هو منخرج. المهم الدراري هما الابطال بجوج جابوا ال top 1 وهذا هو اللي كاين. تهلاو.